توحشتكم يا جميلاتي، واش راكم؟ المهم حبيباتي، اليوم راني جيتكم فيديو نشارك معكم واش رايح نبعث لدارنا البلاد. وقبل ما تشوفوا الفيديو، اللي مازال ما اشتركش في القناة، واش راكي تستني حبيبتي؟ اشتركي معنا وضغطي على الجرس باش يوصلك كل جديد، وما تنسينيش باللايك وتعليق مشجع، وبوسة كبيرة مني ليكم حبيبات قلبي. السلام عليكم حبيبات قلبي الجميلات، توحشتكم بزاف بزاف بزاف. اليوم حابة نشارك معكم واش وجدت باش نبعث لدارنا، نبعث ليهم كامل شوية شويه. المهم كل واحد ومكتوبه. بازيت بزاف على الوالده، الوالدة ثم الوالده. يا حبيبات قلبي، نحب يما انايا. بابا ثاني جبت له شويه، يما واقيلا لي بزاف. جبت حتى لخاوتي ثاني، عندي زوج خاوتي ربي يطول في عمرهم ان شاء الله، جبت ليهم ثاني شويه. المهم راكم على بالكم حبيبات قلبي، شوية شوية نشارك معكم. قبل هذا الصباط سخونين يا البنات، الوالدة تاعي ربي يطول في عمرها ان شاء الله. شوفوهم حبيباتي، هابلو confortable، نوعية ممتازه. voilà هادو يا البنات بال code promo واقيلا يتباعوا 29 اورو، كانوا كتر، كانوا واقيلا 50 اورو، parce que هادوما orthopédiques يا البنات، طبيه. المهم جبت لها هذه. نبدا لكم في ما ولا نوري لكم شوية شويه، ما عدلتهمش كاع. زدت جبت هذايا، هادوما شحال سخونين ودافيين. جبت المومو تاعي زوج، جبت له واحد bleu واحد gris، et bien sûr زدت جبت لخاوتي ثاني، جبت ليهم الزوج. خيرت ليهم هاد la couleur bleu شابه، وحده لخويا الكبير، وحده لخويا ثاني. voilà شوفوهم، واش رايكم؟ يهبلوا سخونين. هادوما يلبسوهم soit في الدار soit برا مع ال baskets، حطوا classe. دوك نوري لكم التصاور هنا، تشوفوهم كيفاش يجوا ملبوسين. هذه هي واقيلا تتباع قريب 40 اورو بال code promo normalement هكا. voilà شوفوا نوعية ممتازة تاني، تشوفوا شوفوا اوه شحال سخونين، شحال سخونين يا محينكم. بس دق هذو فيهم زوجه، استنى نوري لكم الزوجه. الين العناية ماما بلي ثقبله كاين شوية ثقلطنا هكا. voilà كتصويره كمي تاراثن باش هو توسخنا راه باش ما يتوسخوش. البنات كاين الزاوج، قلت لكم جبت منهم زوج بصح la taille différente، واحد كبير واحد صغير. شوفوا c'est le même modèle، هاوليك c'est le même modèle، هاو السروال والتريكون. وهذو مال الاخرين ثاني توري ال sachet، هاوليك. voilà هادو مال خاوتي، خاخا ماما وياهم كي الصغيرة باش ما تخدميش بزاف. واحد خوالك، خوالك ماما، خوالك يوني خالم خالد، يوني خالم سامير. خالي خالد وين كي بيبي محمد بن عزيز؟ ايوه. Ça fait longtemps. Ça fait longtemps تفريض رانا. المهم زدت تانيت هذه، جبتها تانيت لخويا، هذه جبت منها وحده وجبت الراجل تانيت منها، ومن بعد ذيك اعطيتها لراجل اختي سيسا. voilà كنت جبت وحده زرقاء شابه تهبل، سخونة سخونة سخونه. voilà راجلي كاش نهار ان شاء الله نزيد له ولا معليش، اصلا راجلي ما يقدرش يلبس حاجة سخونة بزاف والله العظيم. تشوفوهم يا البنات شحال سخونين، داس دي مهود، ونوعية qualité qualité ممتازة يا البنات، هبل صراحة تهبل. راكم تشوفوا السروال تاعو تاني سخون بس دقدق بالجيب وكل شيء، نوعية ممتازه. voilà خمامه ويدانيا اللي ساشينا تاكلينا. الساشي. كوتي كوتي. voilà هذا وسخنا ماما قلعنايا بغا القاسمه كنت خدمة الطن هكا. استنى نديرو هكا تباني شوية كي تخدمي، تباني اللي تخدم عديدة كتبان شطح هكا تحرجتي واه الولاني اللي تحرج تخدم الشغل تعاون ماما. واش جبت تاني؟ جبت تاني هذه يا حبيبه قلبي الجميلات، فيستا شابه. Tout ensemble. Si. Tu peux faire une vidéo avec tout, qu'est-ce que tu si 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 نشوفها برك. هذه هي البنات imperméable، هذه نبعثها الراجل اختي، شابه تهبل. Oui, papa. imperméable ونوعية ممتازة بزاف. voilà حبيبه قلبي، اني في بابا مويوك ماشي بابا ماما ماشي تاع بابا كاع. هادو نبعثهم لدارنا، راكم تشوفوا فيهم. ما دست دق. ب la doublure تاعها وكلشي. المهم نوعية ممتازة بلي تما مريت sachet كيش كيكون طاري. C'est ça, Ok. c'est sachet. Oui, بليت كان بليت ماما بيات ماشي رجل عنايا ما. OK، وهذه جبتها لخويا، voilà، هذه شابه. خويا واحد جبت له زوج les survêts كيما شفتوهم، وهذايا تهبل تهبل تهبل. هي خلي سميرة ماما. Attendez ça. Non، خلي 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 mon frère. شوفوها شحال سخونة. يا ماما، يلبسها في الثلج وما يبردش، وعندها les poches وكاع. نوعية ممتازة بزاف هذه، شابة. شوف شوف، بس دق دق، وعندها الجيب في الداخل وسخونة. شوفوا سخونة كاع في الداخل، راكم تشوفوها. با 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 با، classe. هذه شابة، يلبسها الخدمة، يلبسها كي يخرج وكاع. هي ماما اللي تسمع قلبها تكمشة، d'accord ماما؟ بالك ماما تكمش، راك نزيد غنقا كي نزيد هكذا باش تروح كان كنت جريت. Voilà، راكم تشوفوا، با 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 با، بس دق دق القوة. شوفوا les détails، با با، شابة بزاف يا البنات. Voilà، نحب نشارك معاكم. OK، يلا ماما، هي sachet اذا نقران هاو درت لا sachet سيكا. Voilà، نرجعوهم للساشيات تاعهم، من بعد نروح نزيد نشري القفف، نبعثهم لهم في القفف. بابا يحب القفف. جات هكا، voilà. اكيد مش ماما نقول. OK، باش ما تكملش، باش يروحوا هكا كيشدوه. استنوا، voilà voilà ماما، شابين بزاف يا البنات، هبل. Oui. Ça, c'est pas les filles. Oui، يمكن ماما كاع نشوفنا نفس. وإذا سلاح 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 سلاح. Pyjama. Non، في تقم ديال ريما. خصنا نشوف واش كاين هنا. ايه حقا، يما نشري ليها صبابط، اقسم بالله مسكينه رجليها باردين، لازم ليها هادو مسخونين. هادو ما يا البنات كنت جبتهم ليا، قلت نلبسهم انا، تلبسهم بنتي ايلين. Mais Yema Aziza les a besoin. قلت نعطيهم لماما عزيزه، normal نعم ماما. Normal, en plus il est chaud. Il est chaud parce que Elle a parce que les pieds. سخونين. شوفوا، وشريت واحدة اخرى لبنتي سيرين، راهي لهيها. سيرين تاعها صغيره، ما نقدرش نعطيها ليما. لو كان جات كبيرة لو كان زدتها ليما. اول غير المرة الاولى كنت جبت زوج، قلت وحده لايلين وحده لسيرين، ومن بعد ديك قلت سيرين عند، قلت ايلين عندها الصباط وكاع، على بالي رايحة تلبسيهم تفسديهم برك ما نفرح يما مسكينه يسخنوا رجليها. انت عندك ماما راك معمره بالصباط. شوفوهم شوفوهم، بس ديك ديك سخونين. كي نشوف هكا حاجة سخونة نحب نجيبها ليما مسكينه. وهادو ما تلبسهم من برا كي تخرج. كنت جبت ليها déjà les pantoufles تاع الدار وكاع، هادو ما كي تخرج تلبسهم. شبين شوف حتى ماما، شفتوهم البنات؟ هاي شابين بزاف ونوعية ممتازه. طويل عوز قلنا يهبلوا. اخا ماما قالت لي يعني سلاح حضرت قرصة سلاح 8. واش جبت؟ وقيلا مازال صباط، راني غير نجيب صباط. حبيباتي، هادو ما جاو في البواطه تاعهم، نحيت البواطه parce que لو كان نزيد نحطها في البواطه فيها البلايص ما كانش بزاف. هاي عوزيا، هادو ما يا حبيبه قلبي الجميلات جبت منهم ثلاثه، وحده ليا بيضه، جبت وحده marron سيرين، وهذه نبعثها لاختي في البلاد. Voilà، سخونين، c'est نبعثهم ليها هكا شابين، راكم تشوفوا يهابلوا. هادو تاني نوعية ممتازه، هادو تاني les Ugg يسموهم، normalement c'est des Ugg نعم ماما. Oui. C'est trop chaud. C'est سخونين. Oui. معمرين كاع قطن في الداخل. لا شوف، قلت ماما داخل كاع قطن، قطن كاع في الداخل، ما و imperméable، ما يدخلش للداخل. هاك قريت ماما فيش نشاك كنحكيها. OK، باش بعد الصباط وما نبعش قاشر سخونين. هادو يا حبيبتي يهبلوا. راني بعثت منهم ثلاثة في كل paquet، فيه ثلاثة، trois couleurs، voilà. فيها ال marron، فيها noir، فيها البيضاء. تشوفوهم، شوفوا هادو ما نبعثهم، وحده نبعثها ليما، وحده لبابا، وحده لخويا اللي في الدار. هاي لك، شوفوهم في الداخل. بابا سنوريكم البيوضه باش تشوفوهم شحال سخونين. شوفوا، راكم تشوفوا سخونين يهبلوا يا حبيباتي. شوفوا هادو يا حبيباتي شحال سخونين. هادو ما واحد الروبات شحال سخونين، تخولي فرصادة تحركي بيها. جبت زوج، وحده كحلة وحده gris. كيما هذه الكحله جاب لي ربي رايحة تجيها شوية طويله، الا جاتها طويلة تروح تنقص لها في الطول، ولا جاتها سوا سوا ماذا بينا. نوعية ممتازة يا حبيباتي هذوما، وغاليين على بالكم، اي تباعوا في 30 اورو الوحده، بصح الريح كاع ما يقيسكش يا مدام. هذه تلبسيها تروحي بها للثلج وما تبرديش يا madame. Voilà، روحوا تشوفوها يا ماما، يا ماما داس دقاي مثول. شوفوا شوفوا شوف في الداخل كامل هاك، كامل كامل، شوف كاع وشوف، وعندها الجيوب. وبازيولي على النوعية تاع القماش ذا دقدق النوعية الممتازة. شوف بابا بابا بابا، يما تستاهل غير الحاجة الشابة. شوفوا ما تبردش كاع، و surtout في الليل. قالت لي مسكينه كي ترقد من داك راسها يبرد، تولي تدير بزاف تغطي راسها، يحكمها البرد في راسها. Alors هذه تديرها فوق راسها ما تبردش كاع، والله العظيم. عندها la capuche، حاجة شابه. Voilà، الي الي اروح تسبري ثق ديارنا او هربت هربت، قلت لي نروح ناكل. هاتاك ماما ثيا كليت مليح، تقرص لينا قلع عليا. Ouais, robe, mais robe, robe, robe pour moi. هذه يا ماما هي عصمي دوك تشك ماما، وزدت لها وحده gris. شوفوا هذه تاني تهبل تهبل تهبل. على بالكم البنات هادو والله لا كنت جبتهم ليا، كي وصلوني كان شفتهم سخونين بزاف، قلت هو لازم نبعثهم ليما. ما على باليش، كل ما نجيب حاجة شابه عجبتني ليا، الا راهي ال genre تاع يما توالم يما، نسبق في يما. شكون كيما انا؟ والله العظيم نحيها مني ونمدها ليما. والله هادو ما الوالدين يا حبيباتي، الوالدين ربي يطول في عمر والدينا. والله العظيم فرحوا والديكم مادام هم حيين، ماشي بعيد شر حتى يموتوا ولا بعد تروحوا تصدقوا عليهم تقولوا باش توصلهم القبر. لا، فرحوهم مادامهم في الحياه. Voilà، شوفوا يا مي بس دي سخونة وسخونه تهبل. هذا تقصر ماما اللي صار نقلع عليا نتناقل ناس تشي عندي جديدنا ماما. شوفوا عندها تفاحة هنايا، حنان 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 على اللحم. Un شوف pour toi, un pour elle. شوفوا في الداخل. لا لا، نبعثهم للزوج ليما، نبعث الماما. حنا في البلاد كاين البرد اكثر من هنايا، هي تما ما رايحاش تبرد كاع. شوف يهبلوا. زيد مامي العالي ثان ساعة شابونت سفديتي كان ماما سمعتي كان كاين زيد مامي العاليت ساعة شابونت ساعة كلش تخفيفان تخلف ماما بليت بليتين ليها. بلا ما ننساو بابا، جبت له هاد la ceinture اللي يلبسها بالسروال كلاسيك. شوف حب la ceinture، عنده شحال وهو يقول لي يا بنتي بعتي لي السبته، بعتي لي السبته. قلت له نجيب لك السبته انت ثاني، والله العظيم. ومن بعد ديك هذه تاع مامو تاعي تاع لامين، قال لي خلاص بعثيها لباباك. كيفاش رايح ندير له انايا؟ خصوني غير الحوانت نروح ندور على سباتي ولا. وهذه تاع ال cuir، حاجة قوه، والله العظيم تاع راجلي. نسبق في بابا، قلت له بابا هبلني على السبته. ايه هذه حاجة قوه، حاجة originale، هذه تاع ال cuir نبعثها له. ايه نزيد تانيت الساعة لبابا، بابا عاشق السوايع يا حبيبة قلبي. أنا نفرح في بابا ونجيب له 190 ساعة وما خسارة فيه. بابا ثم بابا ثم بابا ولا داني ربي. والله الساعة اللي نجيبها له يقول لي ماشي هذه، راني نجيب له حتى نلقى الساعة اللي يحبها. شوفوا لبست جدد. هذه هي البنات عندها اليد هذايا تاع les pieds. راه نحي ماما. شتي هاد اليد هكايا شابه، genre classique، genre فهمتوا، شابه تخرج على كلش، على الجين، على كلاسيك، على اي حاجة. معاك ماما جديد. ايه. انت نخدم جديد مازال توارا. Si on va lui donner. Tu lui as déjà donné une boîte complète, tu vas encore lui donner. اه. Tu lui as déjà donné une où il y a 5. الشاه. C'est beaucoup. الشهي هو. Il va pas mettre tout ça en une journée, il va pas. Un, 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 un. الشاه تعلمي مني نهار تكبري جيبي لي بزياده، جيبي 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 وديري كيما انا كي تكبري. اه ولا لا لا يا البنات. وجبت هذا كيما قياسني يما 70 ارواح مازال يمدك، خلاص روح. هادو السبعات هادو normalement plaqué or inoxydable، ما على باليش الا صح، انا ما استعملتهمش. دوكا كي تجربهم يما تقول لي الا صح ما يتبدلوش. voilà هي تحب هذا ال genre هكايا. واش رايكم تلبسهم الكل يوم ولا تدبر راسها؟ شابين والله لا شابين، 70 ان شاء الله برك ما يتبدلوش. normalement plaqué or inoxydable يبانو كي شغل ذهب، والله لا يبانو ذهب. كنت تشوفوا فيهم هي عندها تاع ذهب، بصح هادو ما ملاح الكل يوم، تاع ذهب تخليهم للعراس وكاع، فهمتوا؟ واش رايكم؟ voilà بلا ما ننساو الريحه، نحب نبعث ليما روايح. déjà كنت بعثت لها، déjà كل ما نبعث لها قرعه ريحه مسكينه. خلي يما على راحة دير روايح الشابين. والله العظيم شوفوا شوفوا الريحة شابه كيما يما هذيا. اي والله تفرح، على بالي بلي هذه رايحة تفرحها، حاجة شابه. وروايح هذو ما غاليين في البلاد، هذو ما تروحي تشريهم ب2 ملايين ب3 ملايين وكاع، حتى هنا غاليين ماشي رخاص. يعني ماشي خسارة في الوالدة تاعي. اي والله العظيم خلي يما كي كبرت دير روايح الشابين، مادام كاينه جيجي تجيب لها الريحة الشابة. تهبل تهبل، والله لا تهبل. هذه تاني تكون جبتها ليا، شميتها عجبتني، قلت لها والله لا نرسلها ليما. اي والله نفرحوا الوالدين، ربي يطول في عمرهم. انا نستاغل والديا، ما نكذبش عليكم، نحب نفرحهم مادامهم في الحياة، ربي يطول في عمرهم وربي يرزقني ونفرحهم ان شاء الله، نحيها من عمري ونزيدها فيهم. واش جبت تانيت؟ ايه دوك نقول لكم تانيت واش جبت لها. جبت هذه اليمه ان شاء الله تجيها هاد la ceinture شابه، تلبسها هكا تشد ليها كامل ظهرها، كتافها توقفهم وظهرها تشدها هكايا شوية في كرشها، كي توقف ولا ما يوجعهاش ظهرها، même كي تخدم شغل ظهر تاعها ما يوجعهاش. الصراحة انا هذه كي نحب نطبق الحوايج ولا نغسل الماعن ولا نلبس ديما هذه. هذه تشوفوها كيفاش تشد ليكم كتافكم، حاجة شابه ان شاء الله تجيها، parce que هذه la taille تاعي انايا كيما يما ما على باليش est-ce que قدي في la taille ولا هي سمينه عليا، جاب لي ربي تجي كي قدي. المهم la prochaine fois ان شاء الله نزيد لها وحده كبيرة شوية على هذه، mais جاب لي ربي رايحة تجيها. شوفوا شوفوا، اوه ناس دق دق ارواح، شوف شوفوا كيفاش تشد، تشوف على بالكم كي تخدم شغل الظهر تاعها كاع ما يشدهاش، تحكم الظهر تحكم الكتاف، vraiment حاجة قوة الصراحة يا حبيبتي، ننصحكم بها، هذه حاجة قوة رايحة تجيها ان شاء الله. المهم في الشتاء برك ما تلبسهاش فوق الحوايج الخشان، تلبسها في الداخل على تريكو خفيف وتزيد الحوايج تاعها الخشان. في الصيف تلبس روبات خفيف تزيدها فوق الروبا direct. هذه هي راح نعطي لها l'astuce، راح نفهمها. والله لا شابه البنات. هذه عندي منهم انايا déjà زوج، جبت وحده rose وحده noire، وهاد la noire زدتها ليما كي جربتهم شفتهم شابين جبت. وبابا جبت له tondeuse تهبل يا حبيبات قلبي احباء قلبي، فيها كلش. نروحوا نفتحوها، ها هي ربي هكا شابه فيها كلش، عندها même هذا يلبسو كاع هكايا الا حب يحفف شعره ولا اللحية تاعو ولا ما يطيحش الشعر عليه، surtout الشعر. voilà راكم تشوفوا فيها doré، القوة القوة ذس دقدقه يما ثون، راكم تشوفوا فيها كلش، نوعية ممتازة فيها. الكبيرة الله يبارك، هذه مليحة للشعر وكاع. حتى راجلي جبت له، باش ما تقولوش راجلي ما جبتلوش. راجلي والله لا جبت له زوج، عنده وحده بيضة، عنده وحده وقيله noire، زدت له وحده noire. Voilà، وفيها هذه الصغيره، وفيها اسلاك، فيها ال chargeur، فيها كلش، وفيها تانيت هذه. Voilà، اللحية حاجة قوه. المهم هكا حاجة داس دقي دقي كنيسي ناويد. المهم استناو برك، اهو استناو نرجح لها هذا. نزور، ايوا هكا نرجع لها هذه هكا. Voilà البنات، عندها كل شيء، راكم تشوفوا pack complet. على بالي بلي هذه رايحة تفرحوا، معناتها بابا ما بعث له والو، بعث له غير هذه مع الساعه، مع السبته تاع cuir هذيك اللي قلت لكم تاع راجلي، وش قاشر فيها بركه. قلت لكم يما اللي بعث لها بزاف، يعني يما ماشي حاجة كبيره. المهم شوية شويه، راني في الغربة جديده، خير من والو وخلاص. والله الله يبارك فيها بركه، والله ولا لا؟ لا قولوا لي فيها بركة ولا لا؟ لا بعد نسدوهم كامل، بالك غدوه ان شاء الله يجي transporteur نبعثهم يديهم لوالديا البلاد، وهما ان شاء الله نشوفوا واش رايحين يبعثوا لي. راه وقت زيت الزيتون، راهم عصروا زيت الزيتون. يا درا الا يتفكروني يبعثوا لي زيت الزيتون ولا لا؟ ياه يا لو كان ما يتفكرونيش يبعثوا لي زيت الزيتون، واش رايح ندير فيهم؟ رايح نكلاشيهم في العالمية والناس قاعد تشوف. ها بالكم ما تبعثوليش زيت الزيتون. المهم نحبكم، نموت عليكم، ربي يرزقني ان شاء الله ونفرح في والديا ونفرح في عائلتي، وربي يرزقكم انتم تاني ان شاء الله حبيبات قلبي، سواء اللي عايشين في البلاد سواء اللي عايشين في الغربه. ان شاء الله ربي يعطيكم حتى يرضيكم، تفرحوا رواحكم، تفرحوا عائلتكم. على بالي بلي كاين بزاف ناس مغتربين اللي ماذا بيهم يفرحوا العائلات تاعهم ويماهم باباهم خاوتهم، بصح والله غالب الامكانيات ما كانش. Surtout واحد مسكين كي يكون جديد حتى ولا كان قديم. بالكم تشوفوا الناس اللي متغربين هنايا ربما معناتها خلاص راهم كافيين روحهم، يقدروا يفرحوا عائلتهم في البلاد. الا بنتك ولا وليدك ما بعثلكش، عارفي بلي مسكين ما يقدرش، ما عندوش. لو كان جا عنده رايح يفرحك. نتوما ما عليكم غير تدعوا لولادكم دعاوي تاع الخير، قولوا ربي ان شاء الله يرزقهم يفرحوا روحهم ويفرحوكم، وما تزعفوش على ولادكم الا ما بعثوا لكم والو، parce que والله غالب ما يحس بالجمره غير اللي كواتو. انا راني هنا في الغربة وعلى بالي واش نقول، وراني حاسه بالناس اللي هنا في الغربه. الغربة ما تحسيش بها حتى تجي ليها، والله العظيم. الناس اللي في البلاد كامل يشوفوا المتغربين راهم في نعيم، راهم واكلين لابسين زاهيين. لا لا والله لا، والله لا، الغربة ما سهلة، والله انا نقولها لكم بكل صراحه. المهم شوية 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 شويه، ربي ان شاء الله يحقق لنا كامل امانينا. ايا نحبكم نموت عليكم، ما تنسونيش بال like، تعليق، مشجع، وال partage مع العائلة والاحباب. نحبكم نموت عليكم.